واليوم راح نجرب اصغر عصير العالم. ما اعرف ليش عصير، هم يعني ما اعرف ليش عصير، شنو ما اعرف ليش صغير، هم صغير وهم غالي. اتوقع يسوى سعره. والله خلينا نشوفه بيش. صناعة فيتنام، فيتنامي وصغير. تتوقعون ايش قد سعره؟ يمكن لو 1000 لو 1500، ما اعرف هو منهم. على الاكثر 1000 دينار. يسوى 1000 يمكن، طبيعي. خلينا نجربه ونشوف. يمكن نخليه صغير على مود يبرد بسرعة. اوه، ريحته تخبل والله. يسوى، يسوى مو 1000، يسوى 10,000. كلش طيب والله، انصحكم تجربوه. شوفوا كلش طيب، بس كون مثل هسه بارد. جيبوا وياه كيكة. منو بيكم ياكل هاي؟ فعلا تاكل هاي. الطعم خيالي. يعني انا اريد اجرب هذا العصير بوحده، بس شنو، ظلمته والله من قلت عليه هواي. اذا هيك برودة وهيك طعم، والله يسوى اكثر اكثر بهواي. صح شوية بس كلش طيب، يمكن طبيعي. والله كلش طيب.